يا اختي دركا اللي عنده السوارد ولا مقاول يحل فيها supérette ولا قهوة ومريح ويبني فيها 20 قصر، والشبيبه ضاعت وهما يبني ويعلي وكيموت ويخلي. علاه ما يحلوش usine ولا شركة صغيرة حتى الدولة بعد تعاونهم باش تكثر اليد العاملة. هما ها التيهوديت يبني القصوره باش يسكن فيها الحمام ولا يجري على البليع. ما غلطتنيش كي ضربتيني، ما غلطتنيش كي حقرتيني، غلطتني اللي خليت كلشي على جالو عطاه قلبه وضربني. سمحت في قرايتي، سمحت في دارنا على جال باش نتضرب. مسحتي بكرامتي الارض، هنتيني وحقرتيني. اضرب على روحك، ما عادش نحس قلبي ولا جمرة صاي طاب. نستاهل ضربتهم يرتاحوا، بصح قلبي اللي يبقى مقيوس. علاه ديتيني قاعدة راح تحقرني، علاه ديتيني قاعدة راح تضربني وتطيح لي قدري. هذا هو انت بركة. علاه ديتيني قاعدة حاب تطلقني وتشردني انا والملايكة هذه. نستاهل، سمحتي فينا بصح عندنا ربي، ربي يمهل ولا يهمل. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. ندمت وما راح تنفع ندامه. اما اختي كنت عند جارتنا مسكينه دار فيها راجلها المنكر صراحة، نهار كامل مع النساء يصرف عليهم وهي كعبه بطاطا يا عجبه يا ربي ما تسعاش في الدار، خلايا كلا كيتشوقها فيها. نقولك الصح هي اللي لاوات تذل على روحها صراحة، ينطبق عليها المثل تاع انا رضيت بالهم والهم ما رضى بيا. والله انا الساعة نرضى بكلش الا الخيانة ابدا، قادرة نرتكب جريمة normal ونشنشفهم قدام ربي وعباده في زوج ثاني خلايا، ونزيد تعيط له ويهزوا عليها ويقولوا لها او معانا ما تزيديش تعيطي له. خلايا ما نزيدش نعيط لراجلي منين جبتو صحانيت الوجه هذه صراحة. نقولوا لي ربي يلطف بينا فرات. شتلة تاع الثمانينات وتاع التسعينات وحدها تقول ضربونا بالطاوه، ترقد تغلب، تنوض تغلب، تحوس على الخدمة ما كانش، تتزوج تطلق، دير projet تستفتح بيه ما ينجحش. المغرب زارتي. مصر يا خويا. السعودية. لا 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 عمان. الجزائر، حب الجزائر. تونس جارتي شلونك شلون اخبارك؟ البحرين. خليوني نبرد قلبي، خليوني نخرج الكتة اللي في قلبي. ما حرت حتى في حاجة، حرت في هذوك اللي زوزوا وحبوا يطيروا، هذو راح ينحيوهم. راجلها مسكين يخرج يدمر، ولا قاعد يطلع في الطوب، ولا قاعد يريسكي بعمره، ولا قاعد يبيع الدواوات على جال باش يوكلها، وهي يخرج منا تدخل صاحبها منا ولا واحد هكاك. فرات بنتي السماح للعزبات، السماح للمطلقات، السماح للهجالات، 1200 سموح ليكم. ما داروش كيما نسا رجال صراحة، لا حشمه لا حياء، اللبسه المفضوحه، التكحكيح مع الرجال نهار كامل من حانوت لحانوت، ما يحشموا لا من ربي لا من العبد. علاه تزوجتي وانت فيك النقه؟ كيفاه الزوالي مسكين اداك ودالك العرس وسطرك وتزوج بيك ودالك قدر وانت ما درتيش قدر روحك. خلايا وهو قاعد مسكين قادر تكون قاعد يريسكي بعمره بعد على جرت باش يوفر لك كلش، وانت ما كيش حابسه خلاص ليك ليا المولوديه. اذا راجلك الله غالب عليه هذاك هو الجهد، انت يا صوني روحك مش هي المشكلة. ام كاينين نساء. يخرجوا هكاك فرات. تسقسي على واش راكي تخوني في راجلك، تقول باش يقولوا لي جيتي مليحة، باش تقولي لي جيتي بوبيه وانتي تشبهي للمقله. وسمحوا حملوا المراة المسؤولية، تجيبوا الاولاد وتطيشوهم كي الفكرون. معليش انت ما تفهمتيش مع يمهم، طلقتيها، والولاد واش ذنبهم؟ تحرمهم من حنانتك، ما تسقسيش عليهم، كلاو شربوا مرضوا قراو. العينة تبكي على الحنانه. نص البنات تسقسيها تقولك بابا كون جا هكا وبابا كون دار لي هكا. علاه تخليو النقص في ولادكم وبناتكم؟ الطفلة تولي تحوس على حنانه الاب في الراجل اللي معاها. تسقسيها تقول كون عندي بابا ما يصراليش هكا، وكون عندي بابا ما نخرجش هكا. او مش نحتم الصورد باش تكون حنين، الحنانه ما تتشراش. علاه تخليو بناتكم يتكبوا على ريسانهم؟ وهذا بكل تحملوا المسؤولية للام. الام هذه وش تولي؟ تخدم برا، تخدم في الدار، تعس، واش راح تولي؟ امني برك واش قاعد دير؟ اسكت، ما حبيتيش تحشم. خلايا وليتي تضرب لي حتى في المحزن كي المراة، ولينا شرقي. خلايا بخصتي بيا قدام الفاميله، قدام اللي يسوى واللي ما يسواش. اليوم نبرد فيك قلبي، اليوم خرج منك ابليس. صبغنا الشعر صبغوه، درنا les mèches داروا les mèches، درنا الكيراتين. احنا الكيراتين هما اللي علموني فيه صراحة، ما نكذبوش على بعضانا. تقولوا لي وش بيه من نساء ترجلوا؟ ها بنتي، الرجال ولاو يتعلموا الحوايج تاع النساء، والنساء ولاو يتعلموا الحوايج تاع الرجال. الرجال ولاو يديروا les salons تاع الحفافه، يديروا l'esthétique، يديروا الماكياج، الطبخ، الله الله، انواع واشكال، يعرفوا البرمة خير من المراة. والمراة مسكينه ولات تتعلم حتى هي الجزاره، تلقاها فحله في الجزاره، تلقاها في الميكانيك، تلقاها خضاره عادي. ولات دركا تقلبت، ولات المراة تخدم خدمة الراجل والراجل يخدم خدمة المراة. هذا واش راد ربي. كي عاد اللي كانت مسكينه المراة تخدم في دارها، تطبخ في دارها، والراجل يهز على روحه، يهز على راسه ويدمر في الشوانط، ولا يدمر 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 وين يدمر، ومن بعد يجيب الخبزة لولادته. ولات العكس، ولات المراة هي اللي تروح تخدم على بلادها، وهي اللي تجري، وهي اللي نهار كامل وهي. لا لا، اني نشوف فيك مهيكه، ماني تروح ضام الطوف. وين راح نروح؟ رايحة عند يما، توحشتها خلاص والله. اني نشوف في رجليك طوال. يما عندي يوم كل يوم درتيها مدي، وكي نقولك عندك عند يما تتحولي، ويوم كل يوم عندها. والله قلقت من الدار خلاص، تغميت قد قد، حابة نروح غير نبدل شوية الجو ونروح. ها مطوف يهديك ربي، كاش واحد يخلق من دارو. تحبي دارك وحدك، درنا لك دارك وحدك، وانت يا نهار كامل عند يمك، كون رحتي عشتي عندها خير. صاي برك، كل ما نحب نخرج لازم بحث. بطلت ما نروحش، هبرد، هاني قاعدة في الدار، ندفونا في الدار، هاني قاعدة ابرد دركا. الطيبة خويا، حبيت قباله ندخل la salle تاع ال sport، شوك فيه سمنت خلايا قشي بكل عاد ما يجينيش. ايوا بدينا في تفيع الخضر، ولينا في ال sport خلاص، هذا ما بقى. خلايا علاه بكل ما يديروا. هاي نفيسة دارت la taille على الكيف، ولات تهبل، او فيها غير نساء. لا لا، انت ديري ال sport والدار خليها لي ليا. انت مش مليح اللي كثر منك. هيا فرقه ليا في السوق، انمو على الكوزينة نم، قالوا ندير sport. هي هي هذاك ما هيه برك، تعرف غير قاقا وبابا على كرشك تخلي عرشك. هاني مدفونة هنا في الدار. وراك عزيز وغالي، تسوى عندي الملايين، انت الحبيب ديالي، شوفك نسى المحاين، نسمح انا في شغالي ونبقى فيك نساين، وحدك اللي في بالي وغير انت اللي كاين. يا قلبي يصبر انا وكبر بك، تتبدل الايام ما ويتغير حالك. وش بيها بنتي؟ وش بيها المدلله تاعي؟ وش قلقك يا يما تاعي؟ احكي لي يا اخي، انا مالفه نحكي لك، احنا صحابات. ايه يا ماما، الواحد يوصل الوقت انه يحوس غير على راحة البال، يغلب من المشاكل، العداوة والكره، الحقد، خيبه الامل، الضغوطات النفسية. يحب يصاحب ناس. قلوبها بيضة صافيين من الداخل، يحبوك في الله، مشي قلوبهم معمرين غروشه. الناس اللي قلوبها ملاح ديما ديما اذا ما ربحتيش تسلكي على خير وعافيه. في هذه راني معاك، بس عندك كثرة الصحابة يتلف خيارهم. يا جيراني، يا العواتق، يا الهجالات، العازبات، كاين خير ربي، العين الزرقاء، العين الصفراء، العين الخوخي، الطويل القصير، باش ما تقولوش باللي بيونه ماشي قلبها ابيض، بيونه تاكل وتوكل. بيونه ما انا هنا، وش بيك؟ وراكي. اي اختي، وش الصوت هذا اللي عندك؟ خلعتيني، وش صرا؟ ورا بنتك تي وراها بنتك. اسكت علينا برك، سمعتي الجيران بكل كي تجي نفهمها، او مش كلشي تحل بالغواثه بن عمي. نعيط ماشي ما نعيطش. وش صرا؟ وين راح تروح؟ هذا وين رحت عند صاحبتها وتجي؟ شنو من يجي للدار ما نلقاهاش، نلقاها برا. انا ما لابسيني درك لبسه تاع السوية، خلي عليها تخرج برا وخلاص. اما تبلينها شمها. يما اختي اذا تحبي نرضى عليك ونسمح لك، يما تاعي ما تزيديش تلبسي هكا، هاكي كبرت يا يما تاعي، تلبسي في السيرفات وتلبسي التريكو وتدخلي فيه في السروال وديري السبتة يا الراجل. يما تاعي ما تزيديش تلبسي هكا. وخوك قبيلة ما وجا قابض قرق عليا الدار، قال لي ما نحبهاش تزيد تدور مع الجيران هذوا كي شتيه، هاكي تعرفيه. قال لي اذا اختي تحبني وتحترمني ما تزيدش تلبس هكا. يما تاعي اذا تحبي خوك يوقف معاك ما تزيدش تلبسي هكا. هاني نهضر مع يما تاعي بالعقل، والمجتمع تاعنا ما يرحمش هكا. يما تاعي، يما اختي اذا تحبي نرضى عليك ونسمح لك، يما تاعي ما تزيديش تلبسي هكا، هاكي كبرت يا يما تاعي، تلبسي في السيرفات وتلبسي التريكو وتدخلي فيه في السروال وديري السبتة يا الراجل. يما تاعي ما تزيديش تلبسي هكا. وخوك قبيلة ما وجا قابض قرق عليا الدار، قال لي ما نحبهاش تزيد تدور مع الجيران هذوا كي شتيه، هاكي تعرفيه. قال لي اذا اختي تحبني وتحترمني ما تزيدش تلبس هكا. يما تاعي اذا تحبي خوك يوقف معاك ما تزيدش تلبسي هكا. هاني نهضر مع يما تاعي بالعقل، والمجتمع تاعنا ما يرحمش هكا. يما تاعي تتخباو مورا التوبة والصلاة وتديروا خدايم ابليس، تلعبوا على الناس وتحقروا وتخدعوا وتسرقوا، تكذبوا صحة صحة وتنافقوا، يا لطيف منكم. خلايا في وجهك عزيز قريبي هزك فوق الراس، انت جهد ما الدور المنشار يبدا، يا لطيف منكم. ربي يبعد بلادنا على بلادكم وراكم مسامحين الحق، ما نحبش نشوفكم في الاخرة. السلام عليكم. ماما وراح ال chargeur تاعي؟ شوفي ثما وراح يروح، يسمى هكا بعدا. ندرق الكتمان ما لقاش ال chargeur، ندرق ال chargeur ما لقاش الكتمان، هكا. وكي يفزد تلعبوها بكل خاطيين على وجه ربي، ما تزيدوش تكيسولي حوايجي. ها ربي ما حاجة ما تحط في الدار هذي. حوسي عليه برك درك تلقايه عارقين غير في ال chargeur تاعك. والله شكون راح يقيس تخماجك؟ حوسي عليه درك تلقايه. بوسينا اختي ما لقيتش كيفاه ندير معاه، شكيت ندير له السحور فرات باش يعود يحبني، راهو مطيشني ما يعيط لي ما يسقسي عليا، نهار كامل ما على باليش وين التليفون تاعو مقفول، شكيت نسحرو ونكضنيه ويريح معايا. هذا واش يعني كي ديري له السحور وتضريه وفوق هذا بوكل تشركي بربي، شتي الشي اللي ما كتبهولكش ربي كون طالع بعدا ما تديش. يقولي لي كيفاش ندير، راح نهبل شيطني ما خلانيش عقل كي العباد صراحة. قولي لي كيف راح ندير. تحبيه يحبك وما يسمحش فيك وما يفرطش فيك ويبقى معاك في الحلوة والمرة، تبعي ماذا بيا حاجة باينة ماذا بيا عملني. كوني انتي فحلة معاه، خليه يحس باللي راكي تشوفي عنده فرات، ديري له قدر وحساب، ماشي هضرة برك، بالفعل الراجل يحب ثاني الاهتمام ويحب الحنانة وما يحبش المرأة تدور عليه. كوني معاه في الحلوة والمرة، ماشي كي يكون لاباس عليه عزيز وكي تفض عليه واللي ما يسوى والو وتخونيه، احترميه ماشي تخافي منه، خاطر الخوف راح يخليك ديري حوايج بزاف خلاص. وفين اختي كون نعملو هكا يطيشني ويذني ويعود اشتياء يقول هذه الساعة هذه في يدي اي ما عندها وين راح ترى وكان راح ندير العمري ثما. بنتي يعني ما قلتلكش ذلي روحك عنده، قلت لك احترميه، مش ديري رايك وتقولي ما يحبنيش وراهم طيشني. كوني صادقة مع روحك، خاطر يقول لك ما يقرأ في السفيه الا ما فيه. صفي روحك وربي راهو يمد على حساب القلوب. ربي يجمعكم ان شاء الله في الحلال، هذا ما نقول. بنتي درك ندير بهضرتك، بصح بنتي كوني تبدل عليا ولا يطيشني ضربه واحدة والله كون ما نعرسلكش ها وجهي. علاه تحرقوا تخليو بلادكم؟ لمن خليتوا بلادكم؟ طفل انتي وش بيك؟ ويش دخلك فيهم؟ اللي يحب يحرق ربي يسهل عليه ويفرج عليه ويهنيه، واللي ما حرقش ثاني ربي يسهل له ويفرج عليه، وان شاء الله نشوفهم بكل لاباس عليهم. الله حرقهم الله غالب، ما لقاوش بيها وين، بالك في بلاد الناس يديروا الرد. بصح مش مليح اللي يروح للغربه ويسب بلادو، يبقي السر وربي يعلم بكلش. حنا ثاني حنا نعلمو صح. تغيظ كي واحد في الغربة لاباس عليه وفرج عليه ربي ودار التاويل وقاعد يسب في بلادك، صح في هذه راني معاك، بصح ما عنده ما دخلك فيهم، ربي يسهل على كل واحد. هاني قلت لك هذه الحركة اني ما احبها. من سويت شنو تمديدها؟ لا تعيدينها لي مرة ثانية. انا اللي فاسيتكم ما نزيدش نهضر معاك، خلاص خلاص خلاص، خاطر عيلتكم ما تحبش تهز عليا، وباش نسامحك لازم تشري لي شيكولا والشيبس والحلوة وكونديا وميلكا سنيكرز وكلش، وكون ما تشريهمليش انسى نسامحك ابدا. لازم تشري لي الحوايج باش نسامحك. طفلة بريئة، هذا وين جاية الحياة؟ ما تعرف والو، ما شافت والو، ما عاشت والو. في ثانية دمرتي لها حياتها، عيشتيها حياة أكبر من عمرها، خليتي لها خيبة الأمل كبيرة مش راح تنساها بالساهل. سرقتي منها البراءة، الثقة في روحها، ولا تمثق حتى في واحد، حتى في نفسها. فوق هذا كامل سرقتي منها الضحكة البريئة اللي مهما وش يكون مش راح تضحك من القلب. ما تديهاش بزاف في روحك، ربي يمهل ولا يهمل. قادر تتعلق في الحياة أكثر وتوقف على رجليها وتكافح تطيح وتنوض وتوصل وتكمل قرايتها وتكون محامية ناجحة وتوقف في وجه الظلم وتضوي طريقها وتلقى الراجل اللي يحس بيها ويفهمها ويعوضها وينسيها الشي اللي صرالها كامل ويعيشها أحسن عيشة، وانت تخرج فيك طول وعرض في الدنيا. مرات تقول كان ندي واحد خدام لبس عليه، خدام عند الدولة بدارو بسكنته بشهريته، والراجل يقولك انا نديها استاذه، انا نديها خدامه في البنكه، انا نديها ما على باليش انا واش. واللي ما يخدموش واللي ما عندهمش كيفاش يديروا؟ خسروا في بعضاهم. الهربه جاتك سهلة بصح المعيشة جاتك صعيبة. قبل ما تهربي كان على بالك باللي راح يهضروا عليك وراح يعايروك بالهربه. علاه ما استنيتيش خرجتي عروسه من دار باباك بالبارود الله الله وبالزغاريت، معزة مكرمة بشانك وبقيمتك. تحسبي الهربه سهلة؟ اكي غالطه. دارهم وداركم وفاميلتك وفاميلته مهما وش يكون راح يهضروا عليك وتبقى لك معيره طول العمر، حتى ولدك راجل بعد يعايروك. اما لا، ثبتي روحك قبل ما تندمي، سقسي روحك هل هذا الراجل اللي راح نهرب معاه قدها ولا لا؟ راح يكون السند تاعي ولا لا؟ راح يدافع عليا وما يسمحش فيا مهما وش يكون ولا لا؟ وما يخلينيش في نص الطريق. ثبتي روحك اما لا. البنات بكل كل week-end يروحوا لبلاصه، يروحوا يحوسوا، يروحوا les parcs، يروحوا ال manège، يروحوا وين يحبوا يروحوا، وانا دمرتوني هنا في الدار، درتوني كلبونيشه. ça y est قررت قرار نهائي اني ما نزيدش نهضر حتى مع واحد فيكم، ودرت اضراب على الماكلة، على الخدمة، على كلش. ما نفضلكم ما تقولوليش حتى السلام. وحده حاوزها خوها، وحده حوزتها مرت باباها، وحده حوزها باباها، وحده حوزتها يمها، وحده طلقت ملقت بيها وين، وحده راجلها دخل الحبس. هذو وش ذنبهم؟ مجتمع تاعنا عمره يرحم. البنات كل week-end يروحوا يحوسوا، يروحوا ال manège، يروحوا les parcs، وانا قعدت كلبوني ساعدكم انا في الدار، ما نزيدش نهضر معاكم، خلاص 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 وفاشيتكم ابدا. يا اختي انا ندير العشاء لوليداتي ونفرحوا كيما ربونا والدينا ونتلموا ونفرحوا، والعمل بالنيات. واش نهار كامل بدعة بدعة عليها راحت النية والرحمة من قلوبنا وحنا. والله لاباس حدا، واش ديري نتيا؟ واش راكي؟ واش ديري؟ والله لاباس الحمد لله، نتوما لاباس؟ والله هذا لاباس. واش ديروا نتوما؟ بابا وهنا ولا ما كانش؟ توحشت واخا حبيت نشوفو. ايه والله ما كاين، هذا خرج الصباح ما روحش. هذا نقدر نستناه حتى يجي، توحشتو بزاف خلاص. ايه والله يا بوثينه بنتي يعني خارجه، درك يجي نقول له عيطت لك وسقسات عليه. معليش هذا مش مشكل، كي يجي يقول لي له يعيط لي. امرا شكون اللي كان يطبطب؟ ها؟ ما كان حتى واحد، جارتنا بركة اللي جات تسقسي على المفتاح. معليش، ايا روحي يا سربي نتغداو، يا سربي. اللهم اني اغار عليه فاجعله في عين غيري ضفدع. اعطي قيمة لروحك، مش نهار كامل وانتي تبكي وما تاكليش وتقطعي في لحمك. بالعكس كولي مليح وضحكي والبسي وعدلي، تكونيش ضعيفة، كوني عندك شخصية. الراجل ما يحبش المراة اللي نهار كامل وهي تندب عليه. ليش تحبيه؟ اعطي لروحك قيمة. قاعد على بالك باللي ماكش راح تكمل معاها الطريق، علاه خليتيها تتعلق بيك، علاه خليتيها توالفك، علاه خليتيها تحبك، علاه خليتيها تشوفك سيد الرجال. على خا تقولها ما كتبش المكتوب، ما نقدرش نديك والديا، ظروف. العبارات هذو كلهم هكاك فرات، ما عندهم حتى معنى. تخلي لها خيبة الامل، تخلي تضيع لها عمرها صغرها، سواء طفل ولا طفله. ما من الطفل علاه تخلي ديري له قلبه وتقولي له باللي راني معاك، وعلى خا تقولي له ما نقدرش نديك والديا ما يحبوكش، انت ما عندكش الدار ما نقدرش نديك، انت زوالي ماكش خدام ما نقدرش نديك. علاه تعلقوا العباد، وعلاه تخليو كيما نقولوا حنا ديروا امل للعباد، وعلاه تمدوا وعد للعباد. ما تمدش وعد وانت ماكش قدو ولا ماكيش قدو، ما تمديش وعد تقولي انا وعد معاك، ما تمديش لوعدكم. الزواج دركه والخطبه ولا بريستيج. شوفوني يا ناس لا تعماو، اني خطبوني واني تزوجت. شهر تفسخ، شهر تطلق، علاه بريستيج. كون جات قانعه. خالتي وخواتاتي، حبابي وصحابي، نحبكم في الله وعلى بالي بلي تحبوني في الله. حبيتوني على طبيعتي، مش نهار كامل وانا حاطه الحطه وماكيه وما نعرف واش وحاطه روحي ما على باليش حاجة، ونهضر بالكا والكا ونفوخ عليكم ونزوخ عليكم. حبيتوني انا على طبيعتي، حبيتي هضرتي، حبيتو شخصيتي، ماشي حبيتوني كي نلبس ونعدل ونحط الحطه وما على باليش انا واش. حبيتوني كيما راني، سواء قلقانة سواء فرحانة سواء نتوما راكم عائلتي الثانية، ونحبكم بزاف. و merci beaucoup على المتابعة تاعكم وعلى التفاعل تاعكم والوقفه تاعكم معايا. ونتمنى تروحوا لقناتي على اليوتيوب وديروا لي مشاركة. بثينه 7. نار الدبزه normal، خلايا على جالت بيدونه تاع الزيت وعلى جالت شكاره تاع دقيقة تتقاتلوا تتحاكموا هكا. انا كي شفت الناس فازعه والناس ملمومين قلت كش ما صرا كش ما خلات ما على باليش واش صرا. انا طلقت لقيتهم يتقاتلوا على شكاره تاع الدقيق وعلى جالت البيدونه تاع الزيت، ومول الحانوت يمد فيها درقه درقه بالمعرفة، تقول ما كانش صاي خلات الدنيا. كي تشوفي هكا تقول يا الزيت خلات، راح تتقطع. كنت طلي على ديارهم بكل اي واحد تلقاه عنده 5 بدونات، 3 شكار دقيق، 5 شكار دقيق، مداير stock في دارو. كون حل هكا بحانوت صغيرة يحل فيه، يبيع فيها الزيت ويبيع فيها الدقيق عادي normal. ربي سبحانه صح حل الاربعة، بصح بشروط لازم تتوفر قداه شرط. اول شرط العدل، تكون عادل بين المراة الاولى وبين الثانية، وهذه على بالي بلي ما كاش ماش راح تكون ابدا. لازم يكون شاف، ما تقوليش انا عندي السوارد وانا لاباس عليا وانا متوفر لي كلش. الحنانه jamais تشرب السوارد. كي تكون عادل بين المراة الاولى وبين المراة الثانية وبين ولادك الاولين وبين الثانيين، وتو كيما نقولوا حنا ما ديرش التمييز بيناتهم ولا تفرق بيناتهم ولا تكون قد. ثم لا بك انا مش زوز وحده ولا زوز ولا 3 ولا 4، زوز 10 direct. الراجل كلش تقولي له يعرف ما يعرف والو، يعرف غير حل الاربعة. وربي سبحانه حل الاربعة، وكاين شروط كي توفر الفرد وحده، الحنانه والاهتمام، وتصون ولادك وتصون مرضك وتهتم بدارك، الدنيا وما فيها. واذا مطلقه واش الغالب ماهيش بيدها، طلقت مكتوب ربي، احنا ماناش بعاد على ربي. ها ولدك حبها وحباته، بالك جا مكتوبها، بالك مكتوب مع بعضاهم، اكي عندك البنات، ما تقوليش انا بناتي. واذا ولدك حب يسطرها على وجهها ربي، انت راح توقفي له في وجهه خلايا، بالعكس وقفي معاه، خاطر راح يدير حاجة مليحة، راح يسطر وليا حتى ربي بعدا يعطيه. مش تقولي لواي انا ولدي ما يديش المطلقة، والمطلقه هذه اذا كانت مكتوبة مكتوبها مع ولدك واش راح ديري له انتيا؟ ها عزازي اصبر ويفرج ربي. هاني انا زواليه وباباك زوالي، والحمد لله يا ربي تزوجنا ودرنا الدار وجبنا الاولاد، صح سفرينا بس الحمد لله يا ربي. ها بابا عزازي، هاد الطفلة اللي تحبها قابله بك كيما راك، اذا قابله بك كيما راك اي تصبر معاك حتى يفرج ربي. انت ثاني كون في حل وكون قدها، المسؤولية صح صعيبة بصح لازم تصبر حتى يفرج ربي وتسعى، مش مربع يديك وتستنى. بابا خويا بابا خويا بابا خويا، الواحد كبير راه. ها مرا يا مرا في الدار هذه كل اللي يموت بدا ما يسمعوش به، ترشو. ها مرا بابا اقعد تعيط. لا مانيش قاعد نعيط، بوهاري نهضر وحدي. نحس فيك قاعد تعيط. نوضي عيطي ليمك، لا نضربك خرمتك في الحيط. هيا tout de suite. اي رحت عند جارتنا برك اللي فوقنا تبارك لها، جابت طفل دات لها الفال. عليها خلتني في الحانوت يا عشبة يا ربي. عندي زوج ايام ملي سلكت الكريدي، راه زادت كردات المراة هذه حابة تقتلني. ما تشفقش عليا خلاص، تنهب فيا صحة. انا واش دخلني في الفال؟ حابة تقتلني، حابة تطلع لي السكر، انا منين نجيب؟ شفقوا عليا شوية. بابا خويا بابا خويا، ايوا غاديش كيطلع لي السكر. ربعينا حكم عليا، ربعينا. بابا بابا يا بابا هات عليك، ما تقلقش روحك ياك مريض، انت واش بيك؟ انا مريضه؟ بدلي ليا وجهك تشوفي، فهمتوا على راسي انت ويمك. تحبوا تقتلوني، كيفاش ما نقلقش روحي ويمك خلاتني. بدلي ليا تشوفي وجهك، هيا. نوض يا طفل، نهار كامل وانت ملبخ خلايا حتى عفاتك البلاصة. نوض تخدم، نوض حوس على خدمة، دير حل لعمرك، راح تبقى ديما راقد هكا. هاني نوض، قولي لي بركة يما وراه نروح. لقيت الخدمة وقلتها اوني حتى كي نخرج بعدا اي تغيب لي وين نروح. الواحد قد الدخان ما عندوش تي تقولي له نوض، قولي لي برك وين راح نروح. تحبيني نروح نكالي الحيوطه باش يشفاو فيا؟ يا خويا اللي ندير لك 40 في داري، كاش ما ديرونجيتكم، خليوني نرقد يا يماني قد خليني نرقد. نوض يا طفل، نهار كامل وانت ملبخ خلايا حتى عفاتك البلاصة. نوض تخدم، نوض حوس على خدمة، دير حل لعمرك، راح تبقى ديما راقد هكا. هاني نوض، قولي لي بركة يما وراه نروح. الواحد حق الدخان ما عندوش تقولي له نوض. قولي لي برك وين راح نروح؟ تحبيني نروح نكالي الحيوطه باش يشفاو فيا؟ يا خويا راني ندير la 40 في داري، كاش ما ديرونجيتكم، خليوني نرقد يا يماني قد قد، خليني نرقد. بوثينة وين راحت الطفلة هذه؟ بوثينة شكيت فيها ترشت خلاص. ها بابا كنتي تعيطي على قدا تقرا يا طفله؟ ها؟ اها بابا ما نقراش العشية، قريت الصباح فرات. معليش شوفي معايا، روحي للهانوت، شوفي اشري الكازوز واشري الخبز واشري الياهورت، الياهورت جيبي لي بنينه ودي 20,000 وما تقوليش لخوك، وردي لي الصرف وما تطوليش، هاي تسوي. شكرا بابا ربي يخليك لينا، دوك نروح في ساعة وما نطولش. قال له شكرا، هيا زربي ما تطوليش، هيا. والله الحمد لله يا ربي كي نشوف ولادي قدامي وفرحانين الدنيا وما فيها، والله نعم اولادي هذو.